بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلاب الفرقة الرابعة. ما زلنا النهارده بنتكلم عن clinical examination of the animal، واللي اتكلمنا عليه السكاشن اللي فاتت وقلنا ان هو بينقسم عندي لجزئين، اللي انا الجزء الاولاني اللي اتكلمنا عنه اللي هو preliminary inspection، الجزء الثاني اللي هو close physical examination واللي اتكلمنا فيه عن البالبيشن والبركشن. والنهارده باذن الله هنبدا نتكلم عن الاوسكالتيشن. نمبر 3 من close physical examination نبدأ نتكلم عنها اللي هو auscultation. ولما نيجي نقول what is the meaning of auscultation. Auscultation means listening to the sound produced by the functional activity of organ in the body to assess its condition. نتيجة حركة العضو في جسم الحيوان بينتج عنه صوت، ببدأ أقيمه هل هو صوت طبيعي ولا بالصوت طبيعي. طب هل كل الأورجنز في الجسم أقدر أعملها assessment بالauscultation؟ قالك في اورجانز اقدر اعملها اسسمنت، اي نعم، زي اللونج، التراكية، الهارت، بعض الاورجانز من الدايجستيف سيستم زي الروم في الرومنانت، او السيكم بيكون في حالة الايكواينز اللي هو الهورس والدونكي والميول اند سو اون. بعد كده هنتكلم عن الطرق الميثودز اوف اوسكالتيشن، او الميثودز عندي اللي هو دايركت اوسكالتيشن. دايركت اوسكالتيشن يعني بطريقه مباشره ببدا اسمع منها صوت الاورجنز، وده معتمد على البليسنج ذا اير، كونتاكت مع البودي سيرفيس اوف ذا انيمال، وابدا اسمع الصوت نتيجه حركه الاورجن. دايركت اوسكالتيشن دي ابلايت في الفيري سمول انيمالز، على الرغم ان هي ابلايت في الفيري سمول انيمالز وسهل ان انا اعملها، ان انا بخلي الاذن بتاعتي مباشره او متصله متلاصقه مع جسم الحيوان مباشره، الا ان وجد هذه الطريقه لها عيوب. ومن عيوبها ان ممكن السكان اوف examined animal may be dirty with fecal matters، فبيبقى هنا ممكن يحصل contamination للدكتورز. تاني حاجه صعب ان انا اعمل كنترول على الحيوان لو الحيوان ده هايبر او عنده اكزايتيشن في البيهيفير بتاعه، مش هقدر اعمل له كنترول، فبالتالي هيبقى صعب عندي ان انا اسمع الصوت. من ضمن العيوب برضو اللي ممكن اقابلها اثناء الدايركت اوسكالتيشن ان من العوامل اللي بتاثر عندي وانا بسمع صوت الاورجن، حركه الاورجن، هي الانفايرومنت المحيطه، البيئه المحيطه بالحيوان. فلو البيئه دي فيها صوت مثلا عالي او حاجه هيأثر طبعا عندي ان انا مش هقدر اسمع صوت الاورجن بوضوح، فبالتالي مش هقدر اوصل للديزيز كونديشن، وهيحصل فيه خلل في الدايجنوزس بتاعي. تمام. تاني حاجه من ضمن العيوب برضو انه ممكن يحصل ترانسميشن لزونوتيك ديزيز، دي للدكتور المعالج، للطبيب المعالج طبعا. لو الحيوان ده بيعاني من امراض جلديه معديه، فبالتالي هتبقى تتنقل العدوى من البودي سيرفيس اوف ذا انيمال للدكتورز. تمام يا شباب، دي من ضمن العيوب ايضا اللي ممكن اقابلها. فبالتالي في استغنينا عن الدايركت اوسكالتيشن وبدأنا نشوف بديل ليها، وهو فيما يسمى بالاندايركت اوسكالتيشن. والاندايركت اوسكالتيشن ده بدأت اعتمد على أداة اللي هي السيسكوب، السماعة. السماعة طبعا زي ما احنا شايفين في الصورة بتتكون من حاجة فيما يسمى اللي هو الشيست بيس. الشيست بيس اللي هي اللي بتبقى كلوز كونتاكت مع البودي سيرفيس اوف ذا انيمال. تمام. تاني حاجة انا عندي هنا 2 اير بيس، دول اللي بيبقوا بلبسهم عندي في الاذن بتاعتي، وفي عندي اللي هي الفليكسبل رابر تيوبنج، دي اللي هي زي الانبوبة اللي متصلة بيه اللي هو 2 اير بيس مع الشيست بيس. تمام يا شباب. طبعا تاني حاجة قالك ان الشيست بيس هنا لها زي محاطة بالرابر ريم، يعني زي دايرة كده زي بلاستيك ملفوفة حول القطعة المعدنية دي زي ما احنا شايفين في الصورة، عشان اقلل الهير فريكشن ساوند وما يحصلش عندي انتربريتيشن او دخول او ما بين الصوت بتاع الاورجنز والحركة او الخرفشة بتاعت الجلد الشعر الحيوان. تمام يا شباب. الشيست بيس ده طبعا لها دايمتر على حسب الانيمالز اللي انا بتعامل معاه. لو كان لارج انيمالز بتبقى وزن 2.5 سنتيمتر ان دايمتر، لو كان سمول انيمالز بتبقى وزن 1.5 سنتيمتر ان دايمتر. تمام. هنبدأ ده من ديسكريبشن بعض الصور اللي موجودة عندي على السلايدز. letter A direct auscultation of trachea.
letter B there is auscultation of left paralumbar fossa of the rumen. Letter C there is auscultation of the heart. letter D there is auscultation of the lung. وجد بقى ان في بعض الديزيز كونديشن لازم نستخدم فيها اكتر من طريقه من الفيزيكال ميثودز. على سبيل المثال مثلا الحاجه اسمها بالوتمنت بركشن او تكتال بركشن. في طريقه البالوتمنت بركشن او تكتال بركشن بجمع ما بين تو ميثودز من الفيزيكال ميثود اللي هما البالبيشن والبركشن عشان احس طبيعه الاورجان او الاستراكشر اللي موجود عندي. وفي نفس الوقت قال لك في حالات البالوتمنت او التكتال بركشن ما اقدرش اعتمد على البالبيشن وحده وما اقدرش اعتمد على البركشن وحده، لا لازما اجمع ما بين الاثنين اللي انا بقول عليها البالبيشن اند بركشن عشان احس الابنورماليتي في الاستراكشر او في الاورجانز ايه انسايد ذا انيمال بودي. تمام يا شباب؟ طيب يبقى لو احنا اتكلمنا عن يعني ايه البالوتمنت، ده عباره عن تكنيك انا بستخدمه used to detect floating viscera، الحاجات العائمه، تمام، الفيزرا اللي فيها اي abnormal content او في ماسس او ابسس او لارج تيومرز موجود في الابدومينال كافيتي. تمام يا شباب؟ او بستخدمه في الحالات اللي انا بشخص من خلالها الامباكشن اوف ابوميزم. ده بالنسبه للايم اوف بالوتمنت during examination. طيب ازاي بعمل البالوتمنت ده؟ احنا اتفقنا ان البالوتمنت معتمد على مين؟ على البالبيشن والبركشن at the same time في نفس الوقت. طيب بالبيشن يبقى انا هستخدم الفينجرز اوف ذا هاند بتاعتي او ممكن فيست اوف ذا هاند، تمام، وتبقى ايه كلوز كونتاكت مع مين؟ مع الابدومينال وول. يبقى انا كده هستخدم الجزء الاولاني اللي هو البالبيشن. طب الجزء الثاني اللي هو البركشن هبدا اعمل ايه وانا بالفينجر اوف ذا هاند او فيست اوف ذا هاند؟ هعمل فيرم بوش، يعني ادفع او اخبط. يبقى انا عملت البركشن عشان ايه؟ عشان احرك الموف الاورجان او الماسز اواي، ابعدها. طب لما انا احرك الاورجان الماسز اواي ايه اللي بيحصل بعد كده؟ قال لك بعد كده لما انت بتدفع الاورجانز او الماسز دي بعيد في الابدومينال كافيتي بيبدا يحصل ايه؟ انها بترجع تاني يحصل لها ريباوند اون تو ذا فينجر تيبس. يعني ايه؟ ترتجع تاني وتسمع فين؟ في الفينجر تيبس اوف ذا هاند، في ايدك. تمام يا شباب؟ يبقى هي خلاصه الموضوع اللي انا بعمل ايه؟ بعمل بالبيشن بالفينجر او فيست اوف ذا هاند against الابدومينال وول with firm wash to move the organ or menses away and then allow it to rebound on to the finger tips. يبقى انا هنا جمعت ما بين البالبيشن وما بين البركشن. تمام؟ ايضا من خلال البالوتمنت ممكن اعمل اسسمنت للفيتس في الادفانسد بريجنانسي او في الليت ستيج من البريجنانسي. دي بسهوله جدا اللي انا ببدا اعمل بوشنج للجرافت يوترس ثرو ذا ابدومينال وول اوفر ذا رايت فلانك ان بريجنانت انيمال. يبقى برضه اقدر استخدم البالوتمنت في خلال اسسمنت اوف فيتس في الليت بريجنانسي، من ضمن برضه الطرق اللي انا بستخدمها في التشخيص في نهاية او في late pregnancy of the animal. تمام يا شباب؟ طيب العنوان السلايد ده لما نيجي نشوف يقول لك ايه palpement and auscultation of the flank of the cattle is useful to detect الفلويد splashing sound. يعني ايه؟ كلمة palpement الوحيدة احنا اتفقنا ان هي بتجمع ما بين حاجتين اللي انا بستخدم ايه؟ palpation وبركشن، وفي نفس الوقت اثناء البالبيشن والبركشن هعمل auscultation على الفلانك ريجون، على منطقة الفلانك ريجون، تمام، عشان اعمل ديتكشن لايه؟ اثناء ان انا بعمل بالبيشن بالفينجر او فيست اوف ذا هاند واخبط اعمل ستريكنج على الاورجان وحتى السماعه عشان اسمع صوت، هسمع صوت اللي انا بسميه الفلويد سبلاشنج ساوند. طيب قال لك منطقه الفلانك ده انا هقسمها لتو بارت. لو انا بتعامل مع الرايت فلانك، تمام، اوف ذا انيمال، ممكن اشخص من خلاله ايه؟ حالات الانتستينال اوبستراكشن، تمام، حالات الابوميزال فولفس، حالات السيكال دايليتيشن، حالات التورشن اند باراليتيك اليكس. تمام يا شباب؟ نتيجه الابنورمال كونتنت الموجوده في الديزيز كونديشن دي كلها، لما باجي ابدا اعمل بالوتمنت واوسكالتيشن هسمع صوت الفلويد سبلاشنج ساوند. طيب لو انا هتعامل مع منطقه الليفت فلانك ريجون اوف ذا انيمال، بشخص من خلال حالات الكربوهيدرات انجورجمنت، excessive qualities of the fluid in the rumen، تمام، left side displacement of abomasum. يبقى برضو هنا اعتمدت على البالوتمنت والاوسكالتيشن وبدات اعمل ديتكشن للصوت اللي انا بسميه الفلويد سبلاشنج ساوند اثناء during الكلينيكال اكزامينيشن. تمام؟
قال برضو ممكن استخدم البالوتمنت والاسكالتيشن لو هعمل اكزامينيشن للابدومين في الهورس، تمام، عشان اعمل ديتكشن برضو للفلويد سبلاشنج ساوند في الحالات اللي ممكن يحصل فيها عندي ان الانتستين هتبقى فيلد ويز فلويد، لو عندي الانتستين مليانه بكميه اكسسيف اماونت اوف ذا فلويد، زي الحالات اللي بيحصل فيها intestinal obstruction، تمام، او الحالات اللي بيحصل فيها paralytic ileus. لما باجي اعمل examination بالبالوتمنت والاسكالتيشن هسمع صوت اللي هو الفلويد سبلاشنج ساوند، وبكده يبقى احنا الميثود اللي حصل فيها موديفيكيشن سميتها البالوتمنت علشان جمعت ما بين حاجتين اللي هما من الفيزيكال ميثود اللي هو البالبيشن والبركشن، وممكن اجمع معاها كمان ان انا استخدم اوسكالتيشن لو انا عندي diseased condition عشان اوصل للكوريكت diagnosis واللاين اوف تريتمنت والبروجنوزس اوف ذا اوف ذا كيسز، تمام يا شباب. من ضمن الطرق اللي حصل لها برضو موديفيكيشن حاجه فيما يسمى الفلويد بيركشن. الفلويد بيركشن حصل كومباينيشن ما بين حاجتين، ما بين البركشن والبالبيشن، عشان اعمل ديتكشن للفلويد ويف انسايد الاورجان او البودي كافيتي. بالطريقه دي بعملها ازاي؟ ان انا بعمل ستريكنج على السيرفيس اوف ذا بودي وان سايد، يعني بخبط على سطح الجسم من ناحيه واحده، والناحيه الثانيه ببدا اعمل بالبيشن للفلويد ويف تحت ايدي، حركه موجيه او حركه الابنورمال فلويد اللي متجمع عندي في الكافيتي بحسها تحت ايدي اللي هو البالم اوف ذا هاند. طبعا هنا لازم يبقى معايا اسيستنت، يعني حد هيعمل ستريكنج على الناحيه والناحيه الثانيه انا بحس الفلويد ويف، تمام يا شباب. بستخدمها طبعا في حالات الديزيز كونديشن زي حالات الاسايتس، اتجمع عندي نون انفلاماتوري فلويد في الابدومينال كافيتي، الحالات اللي بيحصل فيها اكيوميليشن في الفلويد في البروتونيال كافيتي، الحالات اللي بيحصل فيها رابشر اوف يورينال بلادر، والحقيقه الحالات اليورو بروتونيوم اتجمع عندي اللي هو اليورين في منطقه في الابدومينال كافيتي، فبرضو بستدل عن الديزيز كونديشن ده بموديفايد ميثود اللي انا بسميها الفلويد بيركشن، تمام. من ضمن الطرق اللي حصل لها موديفيكيشن ايضا حاجه اسمها بيركشن اند سيمultaneous اوسكالتيشن اوف ذا ابدومين. بيركشن اند سيمultaneous اوسكالتيشن يبقى انا جمعت ما بين حاجتين، ما بين البركشن اللي انا بعمل ستريكنج على الاورجان، وفي نفس الوقت بعمل له اوسكالتيشن بسمع نتيجه الخبطه دي اهتزاز الاورجان بينتج عندي صوت فببدا اسمعه عن طريق السماعه. فانا هنا هعمل بركشن سيمultaneous اوسكالتيشن للليفت والرايت سايد اوف ذا ابدومين، ده مهم جدا في الاكزامينشن بتاع اللارج انيمالز، تمام. ازاي بعمله او بتتم ازاي؟ ببدا احط السماعه بتاعتي في الاريا اللي انا عايزه افحصها، وحوالين السماعه بتاعتي هبدا اعمل ستريكنج او هعمل بركشن، وابدا نتيجه البركشن الاورجان هيحصل له فايبريشن، نتيجه الفايبريشن هينتج عني صوت، الصوت ده هقدر اسمعه عن طريق السماعه او الستيثوسكوب، تمام يا شباب. طيب اللي هي الطريقه اللي انا قلت اتفقنا عليها اللي اسمها البركشن والسيمultaneous اوسكالتيشن، ممكن استخدمها لو انا هعمل ديتكشن للاورجنز اللي تحتوي على اوفر اماونت اوف جازز حصل ديستنشن، في حالات في الكاتل اللي بيحصل ديستنشن للابدومين فيلد ويز جازز، زي مثلا ديزيز كونديشن زي حالات اللي بيحصل فيها الليفت سايد ابوميزال ديسبيسمنت، الحالات اللي بيحصل فيها رايت سايد دايليتيشن اند فولفس اوف ابوميزم، الحالات اللي بيحصل فيها سيكال دايليتيشن والتورشن، الحالات اللي ممكن يحصل فيها intestinal tympani مرتبط او associated with مع حصل عندي acute obstruction او paralytic areas او pneumoperitoneum. كل الديزيز كونديشن دي بتتميز ان الابدومين حصل لها اوفر ديستنشن with gases، فببدا اعمل لها ديتكشن من عن طريق الميثود اللي انا بسميها البركشن اند simultaneous اوسكالتيشن، تمام. من الحاجات برضو اللي انا اثناء البركشن simultaneous اوسكالتيشن ممكن استخدمها for detection of ping sound في الابدومين of the horse with colic suffering from intestinal tympani associated with intestinal obstruction or paralytic areas. ممكن استخدمها for detection برضو حالات الديافراغماتيك هيرنيا بتتميز بوجود presence of gas filled intestine in the thoracic area، تمام يا شباب. يبقى كده ده كله بستخدمه بالموديفايد ميثود اللي انا بسميها البركشن اند simultaneous اوسكالتيشن، تمام. وبكده يبقى احنا انتهينا من الكلينيكال اكزامينشن اوف ذا انيمال، واللي احنا اتكلمنا وقلنا هيتضمن الاتي البريليمينري انسبكشن والكلوز فيزيكال اكزامينشن، وايضا كده انتهينا من الكلينيكال اكزامينشن واللي احنا قلنا عليه ان هو شكل هرمي ويتضمن الكيس هيستوري والانفايرمنت والانيمال اورينتيشن، وده كله طبعا يعتبر البيزكس اوف كلينيكال اكزامينشن اللي هي القاعده الاساسيه عشان اوصل تو ريتش الكوريكت دايجنوزز، وبناء عليه اللاين اوف تريتمنت، وبناء عليه البروجنوزس اوف ديزيز كونديشن، تمام يا شباب، شكرا.